السلام عليكم بناتي وخواتاتي ولادي راكم تتابعوا فيا، نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير حباباتي. اليوم حباباتي ان شاء الله الرحمن الرحيم اني ماشي ندير لكم فيديو خبز بالزيتون، تبعوا معايا، والفلفل بطريقة واحدة اخرى، طريقه يجي بنين ما فيش طوماطيش وما فيش، طريقه واحدة اخرى يجي للضياف ويجي شباب ويجي بنين. المهم تبعوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم احباباتي. وهذا البراد راني دايته باش ندير لاتاي العشية، باغي ندير لاتاي حباباتي. نبداو ان شاء الله نبداو بسم الله حباباتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم حباباتي تبعوا معايا وشوفوني وراني باغي نروح. دروك بناتي راني ماشية نشعل الغاز وندير الفلفل تاعي يطيب ينشوى. كانت تلفت لي، ما لقيت ما ندير، واش ندير، ما لقيت ما ندير، تلفت لي الفطور العشاء الفطور العشاء الفطور العشاء، ما قديناش، كرهنا بالتعب. الله يعطينا غير صحيحتنا ولهنا. قلت معليش راه عندي حبات نتاع فلفل نوري الطريقة، بجا في خاطري بلا طوماطيش، حنا معتاد نديروه بطوماطيش، انا جا في خاطري غير بالثوم، قلت نديره ويشاركوني حباباتي فيه. المهم حباباتي قلت نسلك هذا النهار تاع اليوم، معليش نسلكه بالفلفل، وراني دايرة شوية تاع كغاتان درته لبنتي كاع نص نهار، درته لبنتي باش فطرت. يا نزيد هاد الفلفل وندير داك البرير تاع لاتاي. انا دروك راني هادي تقريبا قريب شهر لاتاي نحطه في الفطور نحطه في العشاء. وخطرات في العشاء كانت عندي اختي وكانت تجي جارتنا من الفوق، غير نشيخو ونكبو نشيخو ونهضرو ونكبو في لاتاي حتى شو شحال من ليلة. نعاود فاطمة هذه جارتي نقولها روحي زيدينا واحد، اختي دير لها واه روحي زيدي لها واحد، مليح هو ريجيم ومليح، نمشيو نزيدو الزاوج. بصح كي كنت غير انا واختي ولا غير انا وبنتي ندير غير بالراد عاد ما نكملوش. المهم احباباتي الشيخه شو داك الشيخه وديك الضحك وديك تجيب منا وديك تجيب منا، كي شغل تاكلي وتشربي وتفوجي. المهم احباباتي ها هو العجين الفرينة نتاعي كنت مغربلتها ودايرتها في ال bol، كنت قالعه من الكيلو قالعه غير غرفيه. المهم راني معاكم قدامكم. الفلفل بنتي راه تشوي فيه، راكم تشوفوا فيها راه تشوي فيه، راه تقلب فيه، وانا راني نعجن في خبزي. ودوك شو كي راه دير لي بنتي كي دارت الفيديو خفاته شوفوا المشية كيش دايرة، ما نهضرش ما نعيبش في خلق الله، معليش راني كبيرة معليش. المهم احباباتي هاني درت الخماره، ما نقولكمش الكمية، الخماره الملح والسكر والخماره تاع الكاطو معلقه تاع خل، وها هو زيت زيتون على ربع الكاس تاع زيت زيتون باش ال goût تاعها يجي فيها زيت زيتون، خاطر هاد الخبز انا ماشي نديروه بالزيتون، النكهة نتاعه بالزيتون وزيت زيتون. المهم ال pétrin تاعي راه يدور، وانا مشيت للفريجيدان نجبد الزيتون effilé اللي كنت دايرته في بواطه وبيتته في الماء، ما تغليش غير الماء يحرقه، يقلع له الملح ويرطبه، الماء كي يبات فيه يقعد نهار ولا زوج فيه، يقلع له الملح ويرطاب يولي كانك طيبتيه. هاد الزيتون الكحل هذا اللي كان عندي في الدار، ديك القابسه كانت معمره بدات غير بشوية نخوو فيها ناكلو نديرو في السلطة نديرو، بقى غير هاد شوية. المهم نسلكها في الخبز هذا ويبقى الخبز ما عادش ماشي ندير فيه كاع هذا. المهم احباباتي تبعوا معايا هذا الفيديو دوك يعجبكم، والفلفل بالثوم دوك يعجبكم، والخبز بالزيتون دروك يعجبكم، كلشي دروك يعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وجربوا كيما تكون عندكم والو تتلف لكم هذا ما ديروا، سلكوا اللي عندكم سلكوه. انا اليوم درت كغاتان، كان عندي غير البصل والبطاطا شوية نتاع طوماطيش تاع حب، وكان عندي شوية تاع فرماج، كنت ماشية ندير واحد الحبات تاع بوراك، زيدت الفرماج، خطرات راه يحضر وخطرات ما يحضرش. المهم احباباتي درت الكغاطه لبنتي باش فطرت وبقى شوية، هذاك هو نحطه ان شاء الله في العشاء مع ديك الفلفل والخبز تاع الدار بالزيتون والنكهه تاع زيت زيتون، وهي فاتت وهي مشات من صابي الصحة. دروك احباباتي شوفوا الطريقة، تحلي الخبزة هكذا بيدك، تحليها وتحطي في وسطها الزيتون وتبلعي. راكم تشوفوا الطريقة كي دايرة، يجي شباب. هو في المحلات كيبيعوه يديروا غير زوج حبات ولا ثلاثة زيتون، غير 2000 زيتون. هذه راني شاريه وقيله 10000، جابتها لي بنتي. المهم كثرت الزيتون يجي شباب، وحاجه تاع الدار تجي بنينه وتجي مليحة وتجي مقيومه وتجي. المهم احباباتي تبعوا معايا وشوفوا. ها هو الفلفل تاعنا راه ينشوى، ها هو دروك حبه بيض وقطره تاع زيت زيتون، ونخلط باش نطلي الخبز من الفوق باش يجي مقرمش، يجي مقرمش ويجي حمر. انا ما بغيتش ندير معاه قهوة ولا ندير معاه ولا خل، ولا درت معاه زيت زيتون باش كل شيء يجي غير نكهة تاع زيت زيتون. تبعوا معايا حباباتي، راه غادي يجيكم خبز شباب وتجيكم عشيوه ساهله، وتبدلوا هذاك الفلفل اللي حنا دائما طوماطيش طوماطيش طوماطيش، نبدلو يجي شباب يجي روعه. ها هو حباباتي الخبز تاعنا راني نطلي فيه، ونعاود نزيده الزيتون من الفوق، ونعاود نديره في ال four. تبعوا حباباتي وشوفوا تجي حاجة روعه. ها راني نفرز غير الحبة اللي تكون مدورة، هذاك اللي يكون مقرد مانيش نديره. المهم تبعوا معايا نتوما راكو عارفين كي يكون عندك وليداتك وفي دارك وما راكي لا تصوري لا والو، ديريه تا رقيق ومعليش. المهم انا درته باش يجيكم ديكور شباب. تبعوا معايا، درت الزيتون الكحل ها هو. تبغوا ديروه هكذا في السواني، تبغوا ديروه مدور، تبغوا كيما تبغوا، تبغوا ديروا كريصات صغار، تبغوا ديروا خبزه كبيرة، كل وحده والخاطر تاعها. درته ها هو يطيب، ونمشي للفلفل تاعي ان شاء الله باذن الله. دروك راني نقي فيه بالطول، راكم تشوفوا راني نقي فيه بالطول. هذا نتاع اللي يكون بلا طوماطيش يجي بالطول كيما راه حلزون يجي، راكم تشوفوا. تبعوا معايا ان شاء الله، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وزيروا رواحكم معايا حباباتي. انا غير اليوم وحده جات عندي، كنت خدمت لها عرسها في عرس ولد خوها في la salle تاع افراح تلمسان، وجات عندي اليوم. كي جات عندي قالت لي علاش القناة نتاعك انتي ماشي طالعه، وانتي اللي تستاهلي، وانتي ما عارفه. هي نبان لها انا نستاهل، مانيش عارفه. المهم قلت لها هذا هو حد، انا مانيش عطيتهم حقهم مشاهدين، مانيش نحط لهم كل يوم، وهما بالسيف يخرجوا من عندي، خاطر كنت ما نحط لهمش كل يوم ولا نحط لهم غير العراس. الناس كرهت. ربيت الثوم، خليت الزيت سخن، ودرت غير الثوم. الثوم خصك ماشي ديري الفلفل وتعاودي ديري الثوم، لا ديري الثوم وتقليه حتى يحمر، عاد ديري الفلفل، يعطي واحد النكهة واحدة اخرى ثاني، يجي شباب يجي روعه. خلي حتى من يحمر عاد ديري الفلفل عليه باش يعطي نكهة واحدة اخرى. المهم احباباتي انا درت فلفل يطيب كيما راكم تشوفوا بالطول، راكم تشوفوا خص غيلا من الثوم يحمر. خلطي وخليه ينقلى في خاطره على نار هادية. علاش؟ يعطي واحد النكهة نتاع الفلفل، تجي ماشي فلفل اللي عنده نكهة واحدة اخرى. المهم احباباتي هذا هو الفيديو تاعنا نتاع اليوم. ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي يكون فديتكم بهذا، عطيتكم افاده في هذا الفلفل، وعطيتكم افاده في الخبز ان شاء الله الرحمن الرحيم. وان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبكم الفيديو، تكومونطيوني وتدعموني يا حباباتي، وان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو واحد اخر. ها هو الخبز تاعنا شوكي. الفلفل جا بنين خاطر غير بالثوم ما فيش طوماطيش، ولا بعض المناطق يقولوا طوماطيس، فيه غير الثوم جا بنين. وصح هذا الكغاطان درته بوحده، الحارة بالزيت زيتون، ولا تاني ماشي نفرغ ان شاء الله باذن الله. دروك احباباتي تبعوني راني ناكل. شوفوا والله لا جا شباب الخبز ثاني، جا شباب. شوفوا راه قدامكم.